بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الكبير، أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار، ومن شر حر النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض ملة إبراهيم حنيفا، وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك الحمد، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذه الليلة، وفتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. أودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه، ومن شر عباده، ومن همزات الشياطين، وأن يحضرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في الأرض. واغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. فأنزل شفاء شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع. اللهم أعني على ومرات الموت وسكرات الموت.
اللهم أحيني ما كانت الحياة خير لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق النار ومن شر حر النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك الحمد، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذه الليلة وفتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. أودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض،
رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع اللهم أعني على ومرات الموت وسكرات الموت اللهم أحيني ما كانت الحياة خير لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.